ها نعم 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 يا اخوي، بقول لك عرسي عرسي مش عرس ولادي. نعم وشو؟ الله يجازي بلايشك يا زلمه، شو مالك؟ لويش مش قادر تستوعب؟ وشو بيها يا زلمه؟ يعني اذا بدها تتزوج واحده ثانيه وشو بيها؟ قبل ما يروح ذهنكم لبعيد ترى، وقبل ما تسرحوا بخيالكم وتأولوا كلامي، الرجاء العلم بأني لا أخاطب الأصناف التالية من الرجال. أنا ما بخاطب اللي مشتهيين الولد وزوجاتهم مصابين بالعقم، ولا بخاطب اللي زوجاتهم مريضات مرض مزمن ولا يمكن معه الخلفة أو حتى القيام بالواجبات الزوجية، ولا بخاطب اللي زوجاتهم منكدين عليهم عيشتهم ليل ونهار، ولا بخاطب اللي زوجاتهم عند أتفه سبب أسهل كلمة على لسانها على الطالع وعلى النازل الله وكيلك طلقني هلا هلا. بالإضافة إلى أني ما بناقش موضوع تعدد الزوجات، أنا لا أجرؤ أساسا على التدخل في هذا الموضوع. ربنا الكريم الرحيم أجازه، أحب من أحب وكره من كره. وما بناقش هو الأصل التعدد ولا الاقتصار على الواحدة، مش موضوعي هذا. أنا كلامي موجه بشكل خاص وخاص جدا وفقط للإخوة اللي ربنا الكريم أكرمهم بزوجات رائعات كريمات صابرات، تحملوا معهم المر والقسوة وصعوبة العيش يمكن 20 ل 30 سنة أو أكثر، ما قصروا وضحوا كثير بأيامهم وحاجاتهم ورغباتهم، وصبروا وساعدوا وأعانوا. فجأة أول ما صاحبنا باع له دنم أو دنمين أرض، أو أول ما ترقب منصبه أو وظيفته أو راتبه بدون أي سبب من الأسباب المذكورة آنفا، بدون أي سابق إنذار، بدون أي تمهيد، فجأة المسكينة تسمع من الناس إنه المحروس أبو العيال اتزوج عليها. برجع بنبه، أنا ما بناقش أصل الحكم الشرعي، فهو جائز بأمر من الله سبحانه وتعالى، بس أنا بناقش البعد الإنساني والبعد الأخلاقي في أسلوب تطبيق حكم الله سبحانه وتعالى، مشان ما حد يروح بذهنه بعيد ويفهم علي بسلاسة إن شاء الله. تعالوا معي إلى هذا المثال الجميل. إذا كان ربنا الكريم الرحيم أباح لنا الذبح للغنم والبقر والأنعام حتى نأكل نتقوى على الحياة، بس في الوقت نفسه خبرنا عبر حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم لما قال: فليرح أحدكم ذبيحته وليحد سكينه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حتى الذبيحة نذبحها مطلوب أنه نتعامل معها برحمة ولطف، أنه ما نتسبب بأي أذى زائد بإمكاننا أنه نتجنبه. يا جماعة هذا مع الحيوانات أجلكم الله، فما بالك مع البشر؟ فما بالك مع صاحبة أقدس عقد بين البشر، عقد الزوجية؟ أما تستحق منك يا أخي شيئا من الوفاء؟ أنا عارف أنه في ناس الآن قاموا من كراسيهم نط وقفز وبدهم يكسروا عليه الشاشة يمكن، بس عمهلك يا أخوي بذكرك أني عم بناقشك بأسلوب تطبيقك لشرع الله، واللي ممكن جدا يكون خاطئ جدا. مين منعك أنك تكون لطيف تضعها قصدي زوجتك في صورة مشروعك المستقبلي؟ إذا كنت بتعتقد أنك صاحب حق فالأصل أنك ما تهاب من حقك. وبرجع بنبه، أنا بتحدث عن فئة محدودة مخصوصة، وهم الزوجين اللي قضوا سنوات أحلى من العسل وصبرت معه على الحلو وعلى المر، ما في أي سبب لزواجه إلا أنه فقط صار معه فلوس. بترجاك أنك ما تعامل هاي المسكينة بنت الأصل بهذا الأسلوب. تخيل أنها تعاملت معك بهاي الطريقة، كيف ممكن يكون رد الفعل؟ بترجاك احسبها صح ويا ريت تدعي لي.